عليكم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. ان شاء الله برك في الفيديو هذه تلقاكم بخير وعلى خير. دائما مع تحضيرات رمضان البنات وصلنا للثوم. donc هذه الثوم هذه رقيقه وجديدة. donc نوريكم هذه ما نقشروهاش هكاك، نقشرو برك شوية. donc خديت شوية en avance من تحضيرات رمضان، donc راني انا préparer فيها. voilà هاوليك الثوم نتاعي واش نحي برك هذا parce que هذه مازال فيها شوية تاع الماء، ماشي هذيك ناشفة 100%. donc وما تقدريش تاني باش تقشريها، صعيبة شوية. donc انا je préfère نقش انا كيفاش يقولوا نطحنها هكذا بدات بالقشور نتاعها. mais نوريكم واش نحي. donc نحلها هكذا en deux. كاين هنايا voilà على 4 على 5. voilà نحي برك هذا، تسيو تجيبو هذا اللي راه في الوسط. donc voilà قشرت هذا même pas وقيله هنايا 250، مازال راهي غالية نديرها هنايا، mais الريحة تاعها vraiment مليح. donc نميكسيها ونقول لكم واش نزيدو لها. donc voilà البنات راني نميكسي بها. واش نزيدو لها؟ نزيدو لها مغرف هكذا تاع الملح، نزيد مغرف تاع السكر، على بالكم الملح والسكر مواد حافظه، ونزيد عليهم شوية تاع الزيت ونمغرف اكبر كيف كيف. نزيد نميكسيها مليح ونوريها لكم. donc voilà البنات الثوم تاعي بعد ما نحيتو ناخدو نديرو هنايا نص، نديرو لهنايا ندير عليه الزيت، ونجيب هنا السنيوه. السنيوه هذه ندير عليها شوية تاع الزيت باش ما يلصقنيش. نسيي نمشي الزيت هذا الثوم هذا تاع، ونديرو ثوم البودره. donc هذا نديروه في ال four، نخليه في ال four البنات. كيف كيف نسقمها هكذا، نديرها bien sûr بوطه تاع الدجاج البنات، ما ديروش البلاستيك. نزيد عليه شوية تاع زيت الزيتون، ولا ما عندكش ديري زيت نباتيه. نديرها في فريجيدير ولا حبيتي، sinon المجمد تقعد لك لمدة طويلة. donc انا هذه نديرها في فريجيدير، هذه نسكبها نديرها في ال four البنات. ومن بعد نوريكم كيفاش ندير توم البودره. البنات دائما مع تحضيرات رمضان، اليوم حبيت نشارك معكم ديروا la sauce tomate نجمعوها في المجمد لشهر رمضان ان شاء الله. donc ناخذ كاسرونه ندير عليها شوية تاع زيت هكذا واحد المغارف، ندير هنايا حبه تاع بصل، راس تاع الثوم مع la feuille تاع روم. donc هادو نروحو نديروهم فوق النار. donc هنايا باش نجمعو في المجمد. donc voilà البنات بعد ما طحنتهم هذه نديروها نطيبوها في البيتزا، هذه نطحنوها. donc voilà نضيفوها هنايا، نزيدو عليها الملح مع فلفل اسود. ندير عليها قبل ما نطحنوها نروح نحي لها ال maximum تاع الماء اللي راهي هنا. donc نكرازيها هكذا، نحي لها الماء هذا، نحيت الماء من طوماطيش هذه البنات. نروحو نميكسيوها هنايا، ندير عليها شوية تاع الملح ونبدا نميكسي فيها. voilà بعد ما طحنت الطوماطيش نتاعي نحيوها البنات. pour ça قلت لكم نحيو الماء اللي راه فيها باش ما نديروش بزاف تاع الماء. donc هذا. مازال نسحقو، درنا لها برك شوية تاع الملح. donc نحي هذا باوليك، رحيناها، نحيو الماء هذاك باش ما تاخذكمش بزاف تاع بلاصة. donc voilà البنات، بعد ما رحيناها قلت لكم نحيو الماء هذيك، هاولي كيفاش جات. donc تجمعيها وين عندك، يعني وين تحبي. donc انا نديرهم في هادو تاع السيليكون. donc نعمر هادو. نعمرهم هكذا. donc voilà البنات، عمرت هذيك تاع السيليكون باش تنحيو ال maximum تاع الماء، ديروها هكذا في الصفايه. donc راني درتها في الصفايه، ونجي لهنا نعمر هادو تاني تاع le congélateur. l'essentiel نعمر الكبار الصغار، l'essentiel نديرهم في المجمد كي نخلص. donc voilà خرجوني deux هادو زوج. نروح نتاعي بعد 20 دقائق راهي طابت، نحيوها نميكسيها ونرجعها لهنايا باش نكملوا la suite. donc voilà البنات، نميكسيوها نخلوها تبرد شوية باش نبداو نميكسيو. donc voilà البنات، بعد ما ميكسيتها ناخذ الكاس تاع الماء نشلل فيها هذا. voilà نروح نرجعها فوق النار. donc البنات رجعت la sauce نتاعي فوق النار، نزيدو لها مغرف تاع la tomate concentrée ونرجع لها الروند هذاك. نزيد لها 5 دقائق. هاوليك la texture كيفاش تجي من belle couleur. donc انا نزيد لها 5 دقائق باش يطيب الطماطم هذيك، ونوريها لكم كيفاش نجمعوها. voilà البنات، هاي ليك la sauce نتاعي طابت très très bien. نزوميكم هكذا شوية تشوفوا مليح، شوفوا كيفاش تجي كي ديري لها حبه تاع بصل. donc تجي très très bien. donc خليتها تبرد، نوريكم الطريقة تاعي كيفاش نجمعها. نجيب les gobelets، mais les gobelets ماشي بلاستيك البنات، évitez البلاستيك، les gobelets تاع الورق ال papier. donc نعمر واحد واحد، تخليوها bien sûr حتى تبرد، نخليوها هكذا un doigt، نديرها dans un plat، نديها للمجمد، كي تجمد نوريها لكم. donc voilà البنات، هاوليك الكيسان تاعي عمرتهم، قلت لكم تاع ال papier، خلوها تبرد باش. donc voilà البنات، هاوليك la sauce نتاعنا بعد ما جمدت. donc كيفاش ولات، juste برك قلت لكم تخليوها ليلة كاملة. donc انا ال lendemain هذه la sauce تاع les pizzas هاوليك درتها في les gobelets تاع الورق. donc ناخذ directement الشكران بدات هذه باش ما تذوبش. بسم الله، نحطها هكذا. donc هذه باينة، كي تسحقي برك ديري la pizza تنحي الكاس واحد ولا زوج، ça dépend افراد العائلة نتاعك. donc ودوكا البنات نجيو la tomate نتاعنا اللي درناها، اللي كي نحبو نديرو شوربة ولا حريره ولا quelque chose ولا طاجين ولا. donc نلقى la tomate هذيك واجدة. donc عندك زوج تاع les calibres، عندك كبار عندك صغار. كي تسحقي قطعه كبيرة تنحي، كي تسحقي قطعه صغيرة تنحي. donc هذه تاني سهلة، donc تنحيها برك هكذا. شوفوا كيفاش تجي، ça dépend ال moule اللي عندك. هاوليك انا نروح directement نعمر هذه، surtout هذه تاع السيليكون vraiment تعاون بالبزاف. voilà نحطها هنا في sachet تاع ال congélateur. voilà نكمل العملية هذه. donc voilà الشكاره تاعي نروح نغلقها هنايا مليح. en même temps لازم تخرجي الهواء اللي راه في الداخل باش يتقعد لك لمدة طويلة. Sachet congélation. بسم الله، ونبدا نحي les glaçons هذا. هاوليك كي تسحقي قطعه صغيرة ديري قطعه صغيرة، وكذا كي تسحقي زوج ديري زوج. Donc حاجة سهلة يتنحاو facilement. Essayez تخرجي كاع الهواء اللي راه في الداخل. Voilà، donc voilà الطريقة تاعي كيفاش تجمع الطوماطيش في ال congélateur. هذه المكعبات الصغيرة، هذه المكعبات، هذه ronde كبيرة، هذه la sauce. ان شاء الله برك تعجبكم الوصفات هذه. ما عليا نقول لكم الى la prochaine vidéo. Merci، au revoir.